تمام 10 مساء بتوقيت أسمر. مشاهدينا الكرام في كل مكان، أسعد الله مساءكم بكل خير، وإليكم نشرة الأخبار لهذا المساء من الفضائية الإريترية. معكم في جولتها نور الدين خليفة، وأستهلها لكم بأبرز ما تضمنته من أنباء. بناء الطرق الاستراتيجية، تنظيم دورة تأهيلية حول تعزيز دراسة وتوثيق الثقافة. مركز الكونفدرالية الوطنية للكفاءات المهنية يخرج 223 عاملا. الإيبولا يودي بأكثر من 1600 شخص. بدء مناورات روسية موازية لمناورات الناتو. وقتلى أتراك في انفجار سيارة مفخخة على الحدود مع روسيا. وفي نشرة أنباء أخرى متفرقة إلى حضراتكم الأنباء بالتفصيل. تنفذ بطريقة جيدة أعمال المرحلة الأولى من بناء وصيانة وتوسيع طرق داخل الأقاليم وبين الأقاليم وتلك المرتبطة مع الحدود الأثيوبية، وطرق الفرعية ذات الأهمية الاجتماعية والاقتصادية الكبيرة، بتنسيق مشاريع عدهلو وشركات سجن والبحر الأحمر وأسبيكو وبده للإنشاءات ووحدات قوات الدفاع. والمشاريع قيد العمل هي طريق نفاسيت دقمحر البالغ طوله 40 كيلومترا، وطريق دقمحر النحيلي البالغ طوله 29 كيلومترا، وطريق عدخوالة انداغرغيس البالغ طوله 18 كيلومترا، وطريق دكسا سرحة ودكسا عدقيح عبر حلي. وأوضح المشرفون على طريق نفاسيت دقمحر أن العمل يشمل توسعة بعرض 7 إلى 14 مترا، وصيانة وبناء خط نفاسيت مع حبار، وتوسعة وبناء 25 جسرا، وإعادة بناء طريق ماي حبار على جادين بوسيلة أفضل لتعرضه للخراب باستمرار. وقال مدير ضاحية لعيتن وعدروسو السيد آدم إبراهيم إن الحكومة تقوم بتشييد منازل ومتاجر ل26 أسرة و26 متجرا في لعيتن بعد ترحيلها من أماكنها بسبب المشروع، موضحا بأن السكان يقومون بأنشطة إصلاح مساقط المياه والتشجير. وذكر المشرفون على عمل صيانة وتوسيع طريق دكسا سرحة أن العمل يرتكز على الطرق الجبلية الضيقة، وتجري التوسعة من 7 مترات إلى 20 مترا، بالإضافة إلى بناء جدار داعم. وأشاروا إلى شق طريق جديد بطول 5 كيلومترات بديلا لطريق اندحش حواطو السابق الذي يمر بالتلال بطول 7 كيلومتر، موضحين أن المشروع تخطى مدينة سنعفة، إضافة إلى الطريق الذي يشيد كطريق آخر والذي يمر بقرى دكسا وحلي إلى حواطو. ويشمل طريق دقمحر ترأمني 25 جسرا، وتشيد هذه الجسور بطريقة يستفاد منها كسدود. وذكر الشباب العاملون في الآليات أن العمل الذي يقومون به له فوائد مزدوجة لتطوير قدراتهم ورفع الثقة في الذات، إلى جانب المساهمة لتطوير البنية التحتية. وأوضح المشرفون على مشروع طريق عدخوالة انداغرغيس أن العمل يجري لتبديل الطريق الذي كان يمر بعدخوتيو بطريق جديد يمر بقرى جزخرا واندا جبريل، ويضم حوالي 30 جسرا كبيرا وصغيرا، مشيرين إلى أن الطريق الجديد يقلل من المرور بالمنحدرات الجبلية ويكون أوسع بحيث يمر بكثير من القرى. وأفاد سكان القرى الواقعة على هذه الطرق لوكالة إيرينا أن المشروع سيكون له بعد اكتماله دور كبير في الحياة الاقتصادية والاجتماعية وتطور المناطق. نظم مكتب مفوضية الثقافة والرياضة بالإقليم الجنوبي دورة تأهيلية في مدينة مندفرة لفترة 4 أيام، شارك فيها 41 من القادمين من جميع مديريات الإقليم والمهنيين حول تعزيز دراسات بحثية وتوثيق التراث الثقافي. وقد تمحورت الدورة على ماهية التراث الثقافي والرقصات الشعبية والدراسات البحثية والتراث الشفهي وسبل دراسته، بالإضافة إلى دراسة أسماء القرى في الإقليم.
وقدم المدير العام لقسم الثقافة والرياضة في الإقليم الجنوبي السيد أبراهام يوهنس في مراسم الاختتام التي جرت في 4 يوليو الجاري توضيحا مفصلا حول الأنشطة الثقافية في الإقليم للطلاب، مشيرا إلى العناصر التي تقود إلى بلوغ الهدف المنشود، أهمها العمل بالدراسات وإعداد وتسيير خطط وآراء لعام واحد، وتقوية معيار الهيكل الإقليمي، ونقل الثقافة في أوساط الشباب يقود إلى تحقيق إنجازات مبهرة. من جانبه ذكر حاكم الإقليم الجنوبي السيد إفريم جبركروستوس الموروثات التراثية التي يحتويها الإقليم، مشيرا إلى ضرورة تنظيم دورات إضافية للدارسين من أجل القيام بمتابعة وتقييم مهنيين لتطبيق المعرفة المكتسبة على أرض الواقع، مؤكدا جاهزية إدارته العمل لتقوية المهام. كما أكد الدارسون في المعلومات التي أدلوا بها لوكالة الأنباء الإريترية إيرنا جاهزيتهم للمساهمة بفعالية في الدراسات البحثية وتوثيق سجلات الموروثات الثقافية. وفي الختام وزعت الشهادات التقديرية على الدارسين. يقوم مركز الكونفدرالية الوطنية لعمال إريتريا للكفاءة المهنية المشيد في مدينة مصوع حاضرة إقليم شمال البحر الأحمر بتقديم دورات مهنية، وقد خرج في 4 يوليو الجاري 223 عاملا تلقوا دورة مهنية نظمت بأسلوب نظري وتطبيقي امتدت لفترة 6 أشهر. وقد اشتملت الدورة على مجالات الكهرباء والإلكترونيات وتقنية الحاسوب والنجارة والخراطة ونظام التبريد. وألقى مدير المركز المهندس أرافين بين كلمة أوضح فيها سريان جهود حثيثة لجعل المركز نوعيا من حيث التسليح بالمعدات والمستلزمات وتوسعة المجالات. ويمتلك المركز أيضا مدربين أكفاء يحملون شهادات البكالوريوس والماجستير. من جهته ذكر السيد معاشو جبرتنسائب مسؤول متابعة وتأكيد الكفاءات الفنية والمهنية والتعليمية والتأهيلية بوزارة التعليم أنه وبما أن حصول العامل على التعليم المواكب لعصر التكنولوجيا عبر مراحل، فمن الضروري الدفع بقوة لترقية إنتاجيته وتطويرها، مناشدا لضمان استمرارية المركز وديمومته عبر تنظيم دورات منتظمة ومكثفة من حيث الكم والنوع وتأطير وتقوية كفاءته. وأشار ممثل الخريجين إلى أن الدورة تضمنت معايير متنوعة وقدمت بطريقة نظرية وتطبيقية باستخدام معدات متطورة، مؤكدين جاهزيتهم لعمل متفان في البرامج اليومية. وفي الكلمة الختامية التي ألقاها سكرتير الجبهة الشعبية للديمقراطية والعدالة في الإقليم السيد هايلة تولد برهان، أوضح فيها بأن تطبيق المعرفة الأكاديمية والمهنية المكتسبة وتجديدها باستمرار هو عمل أساسي ورئيسي، داعيا الدارسين لتعزيز المعرفة المكتسبة بالجهد الحثيث والإبداع. وفي الختام وزعت الجوائز على العمال المتفوقين في كل مجال على حدة، وكذلك الشهادات التقديرية. جرت في 4 يوليو بمدينة مندفرة المسابقة الثقافية الأولى لجائزة أورا في الإقليم الجنوبي، وبدأت المسابقة هذا العام بشعر الزجل والرقصات والشعر بين 12 مديرية في الإقليم الجنوبي على الكأس الجوال، بهدف تفعيل الأعمال الثقافية الفنية وتطوير قدرات الفنانين. وذكر في المناسبة أن المسابقة ستتضمن مجالات أخرى مستقبلا إلى جانب تنظيمها مرتين في العام بدلا من مرة واحدة. وأوضح مسؤول الثقافة في الإقليم الجنوبي السيد زرسناي تسفاي أن الأطفال والشباب والكبار ظلوا ينشطون حسب الاستطاعة في النشاط الثقافي الفني في الإقليم، ولعدم وجود برنامج منظم وواضح فإن البرنامج الجديد سيمكن من تقديم مساهمة مضاعفة. وقد فازت في هذه المسابقة الأولى مديرية عد قيح لتحصل على كأس أورا الجوال، بينما فاز في الشعر الزجل السيد كيدان قرماي من عد قيح، وفي الشعر السيد أخران تدسي من عد قيح، كما فازت مديرية ساقنيتي في مجال الرقص. وقال حاكم الإقليم الجنوبي السيد إفريم جبركروستوس في ختام المسابقة إن إدارة الإقليم ستتعاون من أجل إحراز نتائج أكبر للمسابقة، داعيا الفائزين للعمل المضاعف. ذكر في مراسم إعلان الإصحاح البيئي التي جرت في منطقة شامبوكو الدفع بتنظيم قوي لبرامج الإصحاح البيئي المجتمعي، باعتبار أن معظم الأمراض المعدية يمكن السيطرة عليها عبر النظافة الشخصية والبيئية.
وأفاد مسؤول الخدمات الصحية في المديرية الشاب عقباي زايد عن تنظيم حملات توعية مكثفة للمواطنين من أجل نظافة بيئتهم وضمان استمراريتها متأطرين حسب مناطقهم، وأن النتائج الجيدة المحققة هي نتاج المشاركة الجماهيرية الواعية. من جهته قال مسؤول الإصحاح البيئي في فرع الصحة بإقليم القشبركة السيد عبد يعقوب إن الجهود الجارية لإدخال برامج الإصحاح البيئي في كافة مناطق الإقليم لم تحقق الهدف المأمول، ونتيجة لذلك لم يتم الحد من ظاهرة الأمراض الناجمة عن قلة النظافة، مشيرا إلى أهمية العمل المضاعف لإنجاح البرنامج. بدوره أوضح مدير مديرية شامبوكو السيد كحساي أسرات أن النظافة وعلاوة على دورها البارز في السيطرة على الأمراض المعدية تعتبر رمزا للتحضر، وظلت المساعي الجارية لإدخالها في كافة المناطق تحقق نتائج جيدة، موضحا عن الدفع بقوة لحملات التوعية المكثفة الجارية لإحداث التغيير السلوكي في أوساط المجتمع. أعزائي المشاهدين، كانت تلك أخبارنا الداخلية، فاصل قصير وأوافيكم بالأخبار على الصعيد العالمي، ابقوا معنا. مرحبا بكم. أدى وباء إيبولا المتفشي في جمهورية الكونغو الديمقراطية منذ 11 شهرا إلى وفاة أكثر من 1600 شخص، مع تسجيل وفاة جديدة قرب الحدود مع أوغندا على ما أعلنت وزارة الصحة الجمعة. وسجلت السلطات الصحية 2382 إصابة بالمرض، توفي منها 1606 حالة. وأفاد متحدث باسم الوزارة بوفاة مريضة سجلت إصابتها في أريورا في مقاطعة إيتوري المحاذية لأوغندا. وتوفي شخصان في أوغندا جراء إصابتهما بإيبولا في يونيو الفائت بعدما عادا من شرق الكونغو، حيث شارك في جنازة قريب مصاب بالمرض. وقالت الأمم المتحدة الجمعة إن مخاطر تفشي وباء إيبولا في إيتوري تتزايد بسبب تصاعد العنف الذي أجبر السكان على الفرار من منازلهم والتجمع في أماكن تعاني من سوء النظافة، ما يجعلها عرضة لانتشار المرض. أعلنت المنطقة العسكرية الروسية الجنوبية أن الجيش الروسي بدأ في إجراء مناورات عسكرية في مياه البحر الأسود، حيث تجري قوات الحلف الناتو البحرية هناك مناوراتها. وتشارك في المناورات الروسية المقررة سلفا 10 سفن حربية، فيما ستجري عمليات إطلاق الصواريخ المضادة للأهداف الجوية وقذائف مدفعية على أهدافها في المرحلة النهائية للمناورات. وأفاد بيان عسكري روسي بأن مجموعات سفن أسطول البحر الأسود تواصل تنفيذ حزمة متكاملة من التدابير لمراقبة أنشطة سفن الناتو المشاركة في مناورات القسم الغربي من البحر الأسود. وتشارك حوالي 30 سفينة حربية و30 طائرة وأكثر من 900 عسكري من حلف الناتو في هذه المناورات، التي وصفتها وزارة الخارجية الروسية بأنها محاولة لزعزعة الاستقرار في المنطقة. هذا وقال الأمين العام لحلف شمال الأطلسي يانس ستولتنبرغ في ختام اجتماع بين الحلف وروسيا إن روسيا رفضت تدمير الصواريخ الجديدة المنشورة بأوروبا في انتهاك للمعاهدة المبرمة في 1987. وقرر ستولتنبرغ بأن الدفاعات الحالية عاجزة عن إسقاط صاروخ عابر للقارات يطلق من روسيا، مؤكدا أن أوروبا لا تنوي نشر صواريخ جديدة مجهزة برؤوس نووية في أوروبا. أدى انفجار سيارة مفخخة الجمعة في مدينة الريحانية التركية قرب الحدود مع سوريا إلى مقتل 3 أشخاص، وفق ما أعلنه الرئيس رجب طيب أردوغان، مشيرا إلى أن الانفجار عمل إرهابي على الأرجح. وذكرت وكالة رويترز أن الرئيس التركي أوضح أن الانفجار نتج عن زرع قنبلة في إحدى السيارات. وأظهرت الصورة التي نقلها التلفزيون التركي ألسنة اللهب تخرج من السيارة والدخان الكثيف، بينما كان رجال الإطفاء يسعون لإطفاء الحريق. وفي مايو 2013 هز المنطقة نفسها تفجيران أديا إلى مقتل أكثر من 50 شخصا في واحد من أكثر الهجمات الدموية في تاريخ تركيا الحديث. على مدى 4 أيام يتبارى المشاركون في مسابقة لجز صوف حوالي 5000 خروف لنيل الجائزة الكبرى في مدينة لودورا الفرنسية. وتعد مهنة الجز حرفة يتم عادة توارثها من جيل إلى جيل في هذا البلد.
ويتعين في هذه المسابقة جز صوف الخروف الواحد قطعة واحدة، ويتم تقييم العملية وفقا لنوعية الجز ومدى السرعة في إتمامها. ويشارك في هذه المسابقة أكثر من 300 متسابق من 34 دولة. وهذه هي المرة الأولى التي تنظم فيها فرنسا مثل هذه المسابقة، التي تعتبر أستراليا ونيوزيلندا وجنوب أفريقيا من أكبر المشاركين حظا بالفوز. ويطلب من المتنافسين في النهائي جز 20 خروفا خلال 12 أو 16 دقيقة. بهذا أعزائي المشاهدين تنتهي نشرة الأخبار لهذا المساء. تحية لكم من الفضائية الإريترية، إلى اللقاء.